का कलाम होता तो इसमें वो बहुत सा इख्तिलाफ पाते। الله يقول زين للناس أخذتنا الدنيا والله لا أبرئ نفسي زين للناس. من قوة العاصفة أمس في مكة المكرمة في عمارة انحرقت وسيارات انقلبت، وأول ما تشوف المقطع اللي قدامك والعامل يطير والأغراض تتناثر في الحرم تحس إنك في أحلام العصرة والمقطع اللي قدامك مفبرك. وفي الحقيقة هذا المقطع فعلا صار أمس في مكة المكرمة بعد ما جت عاصفة رعدية قوية، وهذه العاصفة من قوتها في عمارة كاملة انحرقت وفي ممتلكات كثيرة أتلفت فلوس جنة اللهم إني أسألك الجنة. لا درجة عذاب جهنم، اللهم ارزقنا من عذاب النار، اللهم ارزقنا من عذاب القبر. أي لا درجة. أسألك الجنة. جنة فلوس إن شاء الله.